دابا هذا هو الطويجين ديالنا، حنا رديناه يطيب. سمحوا لنا الا كانت شي وحده كتشهى ولا شي حاجه، راه كلشي كيتشهى، حتى الرجال راهم كيتشهاو. هذا هو الطويجين ديالنا، الله ما شاء الله. توفيق للجميع الاخوان ان شاء الله. هادو هما الحوتات، تبارك الله ما شاء الله. ودابا هذا هو الاخوان الطويجين ديالنا هو وجد، هذا هو الطاجين ديالنا. دابا شكون يبان معايا في ولادي؟ تبانوا معايا؟ غير هضروا، حتى الهضرة ما تهضروش. شوف انا غادي ناكل، اللي بغى اللي زاد ياكل غادي نبينو في الفيديو. صافي انا غنبدا ناكل. ميمي تعال تاكل. لا والو ميمي ما نبينهاش. السلام عليكم الاخوان، كي داير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير، الصحة والسلامة ان شاء الله. الله يوفق كل واحد ويسهل على كل واحد. دابا ان شاء الله غادي نشاركوا معكم واحد الطويجن ديالنا ديال الحوت، وتبعوا معنا الفيديو ان شاء الله وتفاعلوا مع الفيديو وان شاء الله باذن الله. والله يسهل على كل واحد ويحن على كل واحد. وهذا العام راه ما عندناش الشتا، الله يصوب شي تصويبه ويعطينا ان شاء الله الشتا على قد النفع ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله دابا غتتابعوا معنا نصوبوا ان شاء الله هاد البوريات، واحد جوج بوريات ها هما، تابعوا معنا ان شاء الله غادي نصوبوه. السلام عليكم الاخوان، دابا غادي نشاركوا معكم هاد الطويجن ديالنا متواضع. غادي نصوب هاد جوج بوريات، هاد جوج بوريات غادي نصوبهم في الطويجن. سمحوا لنا راه الاضاءة شوية ناقصه. هاد الفلفله غادي نعمرها بالروز، بطاطا، خيزو، المهم البصيله اللي كاينه هي تما. سمحوا لنا راه الاضاءة ناقصه شوية، الله يرحم الوالدين. دابا غادي نصوبوا الشرموله ان شاء الله وغادي نكملوا معاكم الفيديو. دابا غادي نطحنوا هذا الربيع مع هاد الثومه، هاد الخمسة د الفصيصات ديال الثومه. مطيشه شي شوية غالية، خديت هاد الصوريص هادي خديتها ب8 دراهم باش غادي نعزل منها. كاين شي حبات اللي غادي نحطهم هنا صحاح في الطاجين، وكاين شي حبات اللي غادي نطحنهم مع شرموله la sauce. مليحة على حساب الذوق، العطريه على حساب الذوق ديالكم. المهم غادي نطحنوا هاد العطريه. شوية البزار، سكينجبير، غادي نطحنوا هاد المقادير ونكملوا معكم ان شاء الله. دابا هادي هي العطريه، هادي هي الشرموله. حنا طحنا الشرموله هنا، غنخويوها في هاد البانيو باش نشرملو بها هاد الحوتات. نعصرو عليه هاد اللويمينه، حيدو لها الزريعه ديالها. هادي معبوره شاسيه د مطيشه، هادي مطيشه د الحك، وكنخلطو ونجلطو. وكنخلطو ونجلطو. هادو هما الحوتات ديالنا. كنقطعو شي بصيله من التحت، كنفرشو لهم هاد البصيله. غنهزو الحوتات ديالنا بعد ما شرملناهم، نحطو وحيده هكا، والاخرى نقلبوا لها الراس ديالها للجهة الاخرى. ها حنايا حنا غير بغينا نشاركو معكم هاد الغديوه ديالنا. هانتوما كي كتشوفوا الاخوان. المهم حنا كنخلطو ونجلطو هنا، نخليو هاد شوية بلاتي. ديروا هاد البطيطه، ها هي، بسم الله بسم الله. هذا هو ال dressage ديالنا. غادي نحطو عليهم شي شوية ديال الشرموله هنا. هذا الروز تا هو غادي نزيدوه، غنخويه فرقت شرموله، شوية خليته هنا غندير فيه الروز، وشوية خليته هنا باش نخويه على الحوته من الفوق. هذا الروز هنايا ها تبارك الله، بسم الله. نشدو هاد الفليفلات ديالنا نعمروهم بالروز. نزيدو شي حبه بطاطا برك، نزيدو غير شي حبه. نقطعو هاد المطيشه هكا كاملة، نقطعوها على جوج. غادي نزيدو هنا الزويته ديالنا. علاش ما كنديرش انا الزيت في الشرموله ديال الحوت؟ الزيت ما كيخليش الحوت يشرب ديك الشرموله. غادي نشقوها شوية هكا باش تطلق لنا شوية د الحار. صافي هادشي اللي كاين الاخوان. نعصرو هاد شوية د الليمون اللي بقينا نعصروه من الفوق، نزيدو هاد الزويته هي نزيدوها. هادشي اللي كاين الاخوان. دابا هذا هو الطويجين ديالنا، هو كي داير. دابا هو هذا الطويجين ديالنا، دابا هو هذا الطويجين ديالنا الاخوان. وشكرا على المشاهدة، وكمل الفيديو حتى الاخير. دابا نردوه ان شاء الله يطيب ونكملوا معكم الفيديو ان شاء الله. دابا هذا هو الطويجين ديالنا، حنا رديناه يطيب. سمحوا لنا الا كانت شي وحده كتشهى ولا شي حاجة، راه كلشي كيتشهى، حتى الرجال راهم كيتشهاو. هذا هو الطويجين ديالنا، الله ما شاء الله. توفيق للجميع الاخوان ان شاء الله. هادو هما الحوتات تبارك الله ما شاء الله. ودابا هذا هو الاخوان الطويجين ديالنا هو وجد. هذا هو الطاجين ديالنا. دابا شكون يبان معايا في ولادي؟ تبانوا معايا؟ غير هضروا، حتى الهضرة ما تهضروش. شوف انا غادي ناكل، اللي بغى اللي زاد ياكل غادي نبينو في الفيديو. صافي انا غنبدا ناكل. ميمي طلعت تاكل. لا والو ميمي ما نبينهاش. هادشي اللي كاين الاخوان، والسلام عليكم وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.